باش نعرفوا راه حوليه. مقرون وانت مالك طالياني. انت شنو كدير هنا؟ خويا كنبيع القنب، شريت 6 كيلو ما بعت قنب. اوطيل ديال الحولي ياك؟ اه خويا، اوطيل سويس. مزيان، كتاكل وكل الخروف احسن من ولادك. لا، بحال بحال كاع ولا. قال كذا. عندك القهوه. لا شتاج. اعطيني 26 فرد كواد الباي، مالو ليا؟ ها الفلوس، ها الفلوس، 26 جمله. 23. 23. ضد عيد الاضحى ما يكونش على هذا الشيء ديال غلاء الاسعار. انت واش مع او ضد؟ سميتو؟ فريد. فريد، مزيان، وعارف راه سميتو فريد. والله اعلم. علاش 50؟ عزيزه عليا، جايبها من الدار وقال لي اماني الدار ما تبيعهاش، وانا جاي معمر بها السوق وغادي نردها. سميتها هي؟ سميتها؟ معزه. والله ما بعتي معاهم هنا، قلت لك التباصل ديال الطوس شريتي الحولي بالله. 16000 درهم. 1.5 مليون و120 الف. مالو هذا؟ عايش بالبسطيلات، يدير ال goûter بال pistache واللوز، ولا غادي يلعب لنا مع الريال مدريد؟